مين الحلوات بالدراما العربية والسوريه؟ بتطلعي بتقولي شو حلوة؟ والله كثار كثار، صعب اذكر بس سميني هيك ثلاث اسماء مثلا، بدون مش معناتها الاخرين منهم حلوين، بس كثار المشكلة. يعني هلا انت عم تحكي طلع براسي كذا اسم، فبتخيل اول اسم كمان مع حفظ الالقاب سلافه فواخرجي، سلافه معمار، ديما اندلفت، في يعني اكيد في اسماء، في كثير اسماء. ثلاثتهم كثير حلوين وكل وحده عندها شخصية وهويه وجمال يعني خاص فيها. أكيد. بلبنان في حدا هيك بتقولي جميلة جدا هالممثله؟ بلبنان انا بحب كثير نادين نسيب نجيم، بحب شكلها وبحب هي كممثله كمان كيف طبعاً. كل مرة عم تكون بطريقة. نادين جميلة جدا واجت من عالم الجمال، ولكن احنا اليوم وعملت ممثلة بنشوفها ممثلة جيدة جدا، كسرت هي القاعدة تبع انه انا جميلة وخلص تمام تتقبلوني مثل ما انا، شو ما عملت اذا عفست، لا هي كسرت القاعدة، هي طورت نفسها كممثله وطرحت حالها كممثله قبل ما تطرح.